هنرسم الدايرة بتاعة مفصل الإيد بالشكل ده، وبعدين خطين كده، ومنها بنطلع بالجزء الأساسي بتاع الإيد. طبعا احنا بسطنا الإيد في الجزء ده، بقت ده مفصل الإيد هنا، الجزء ده والجزء ده اللي هو كف الإيد بسطناه في المنطقة دي. وبنيجي هنا بنعمل دايرة تانية بالصباع الكبير لأن ده بيكون في مكان لوحده، دايرة تانية أصغر، ثم دايرة تانية نفس حجم الدايرة دي. وبنعمل هنا 4 دوائر للأصابع بتاعة الإيد بالشكل ده. كده انت جاهز انك ترسم الصوابع من الأشكال البسيطة اللي انت عملتها. يعني تعالوا مثلا نرسم أول صابع معانا، بنطلع من هنا، ده الصابع الصغير، ادي أول عقلة، والتانية، بيكونوا قد بعض تقريبا، أو دي أطول شوية لأن ده الجزء ده ما بيتحسبش. تمام. والتالتة تكون بالشكل ده، ده أول صباع معانا. ثم اللي بعده بيبدأ من هنا أهو، أول عقلة، والتانية، والتالتة. نفس الكلام الصباع اللي بعده، طبعا احنا شايفين التدريج بين طول الأصابع لأن ده الطبيعي، الأصابع ما بتكونش في نفس الطول. وأخيرا فاضل صابع واحد، الصابع ده طالع لوحده كده، حسيت إن هو تخن شوية، ظبطته. وأكيد ما ننساش طبعا آخر صباع هيكون مش ظاهر بشكل كامل، الصباع الكبير. وادي الدايرة اللي كنا راسمينها اهي، وده بيكون في بطن الإيد بالشكل ده. في الآخر بتبدأ تنضف بقى كل الكلام ده.
تعالوا نرسم ايد كمان. نرسم دايرة زي ما عملنا المرة اللي فاتت، ومنها نطلع خطين. تمام. وبعدين نطلع من الدايرة دي الشكل المبسط بتاع الإيد. وما ننساش الدايرة التانية بتاعت الصباع الكبير. كده انت عملت أهم 3 دوائر عندك في الموضوع كله. ماشي. تبدأ تعمل الدوائر اللي هنا كده. ما تنساش دايرة هنا ودايرة تانية ودايرة تالتة. تمام. أولى، تانية، تالتة، أولى، تانية، تالتة، أولى، تانية، وهذه التالتة، وأخيرا 1 2. واحد يقول لي طب فين ال3؟ ال3 مش باينة لأن وضعية الإيد مش سامحة إنها تبان.
يلا نرسم واحدة كمان. أولا دايرة والخطين، ثم الجزء الأساسي بتاع الإيد، وزي ما اتفقنا ده بيكون بالوضعية اللي احنا بنرسمها، يعني مش ثابت. وبعدين هنيجي هنا نرسم دايرة أو البيضاوي بتاع الصباع الكبير. زي ما اتفقنا ده ممكن يبقى دايرة وممكن يبقى بيضاوي، عشان بس الناس ما تسستمش نفسها دايما ان هو يكون دايرة فقط، غلط. ده بيكون حسب وضعية الصباع الصغير، الصباع الكبير آسف، يعني دي بتختلف كده حسب المنظور. ساعات بتظهر بشكل بيضاوي وساعات بتظهر انها مدورة لو الوضعية بتختلف. ثم دايرة تانية ودايرة تالتة أكبر. طبعا أنا بقول دايرة هي شكل بيضاوي، بس بقول دايرة يعني كسهولة في الموضوع. هنا تبدأ ترسم 1 2 3 1 2 3 1 2 طبعا هنا تحس ان في لخبطه لان الايد جايه بمنظور مختلف شويه. 1 2
اتمنى تكونوا استفدتوا يا فنانين من درس النهارده. متنسوش اللايك. سلام.